السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة لحظة بلحظة نيوز. ما تنساوش دعمونا ب like وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم جديد. خوتي، قبل ما نبداو ما تنساوش تصليوا على النبي الحبيب. وعدنا لكم بعد غياب طويل، ان شاء الله عودة ميمونة. وخاوتي دعمونا و partagez وطلعوا لنا la chaîne. خاوتي، في الفيديو تاع اليوم جبنا لكم واحد l'escroc هكذا اللي راهو يدعي الشرف وكي عايش برا، كيما امثال كيما ذاك المازدا وحاشاكم الخرايين هذوك لم يتبعوا فيهم الكل، كيما المهبول هذاك تاع طهاري. هذا واحد من les escrocs خاوتي اللي راهم يدعيو زعما الشرف والبلاد وغايضتنا البلاد وش راهو صاري في البلاد وفيديوهات ومنا. وكي تشوفو طالع في les lives تكذب، تشوفو زعما يحكي بالحرارة وطالع ويعيط وطاف طاف والبلاد راهي مقلبة. وخاوتي، هذا راهو انسان، ما نكذبش عليكم، انا نقولها يعني بكل نزاهة، هذا انسان خاين من الخونة تاع البلاد اللي كيما نقولوا انا هذوما الفئة اللي راهي تتبع فيهم، كيما المبردعين، مبردعين، عباد مبردعين اللي هم يتبعوا فيها. هذوما العباد امثال امثال المازدا، يجيبوا الفارغات يفرغن، كش ما يحكيوا لهم حكاية في البلاد ولا يستغلوا الموقف باش زعما يطيحوا كذا باللي حنايا وعباد تاع شرف ومنا ومن هيه. جبنا لكم اليوم تسجيل صوتي ليه هو en personne، وهو يهضر مع واحد من سيادو هذو اللي مطيحين الرجاله، صحاب العمامه. سيادو باينين شكون صحاب العمامه. شوفوا معنا خاوتي سيادو كيف يهضروا معاه ومن بعد نكملوا لكم. يا احمد، كنت مشغول شوي بالاجتماع. عادي عادي. قل لي انت كيفك؟ والله الحمد لله. تمام، الحمد لله. عيطت لي، كنت امارس في الرياضة، اسمح لي. ما شاء الله عليك. بارك الله فيك. والله كلمت الشيخ اليوم. ايه. هو زعلان عليك مرة يا أحمد. كيفاه؟ هو بيقول أنه حاسس أنك مو واقف مثل ما يلزم. اصبر اصبر. شو رأيك يا أحمد؟ عاود لي عاود لي. قلت لك الشيخ مرة زعلان عليك. كيفاه مواقف؟ ما تصارخ يا سكران، ما خلاص. تصارخ. خلاص، اسمح لي، بصح فهمني في نتاع مواقف. طيب، أنت ما تبي تسمع الكلام يا أحمد. أنا قلت لك كم مرة يا أحمد، لا تغلط. اصبر اصبر نفهمك. لا تغلط علينا في البثوث. يا انت اسمح لي. رجعت مو بس تغلط خلاص، خلاص. علينا، انت غلطت حتى على حليفنا بالشرق الاوسط. لا حول ولا قوة الا بالله. شنو شعر انت؟ انت صاحي؟ نقول لك حاجة، هذا اسمه الدبلوماسية الفكرية. شو يعني الدبلوماسية الفكرية؟ انت صاحي؟ يا اسمعني، الشعب الجزائري شعب عاطفي، راك فاهم؟ طيب. واللي لازم نحرك له المشاعر بقضية فلسطينية. ايوه. يعني نكسبوا بهذه الطريقة. يعني انت يا احمد بيهمك الشعب الجزائري على حساب حبايبك اللي لا. واقفين لا. معاك. لا لا لا. okay، تمام. نقول لك ارواح الواتساب احسن. ما تخاف ما تخاف يا احمد، هذا خط امان. شوف، نقول لك حاجة، انا عمري ولا همني هذا الشعب يروح يقوم به بالدولة بالقضية الفلسطينية. لا، هنا خوتي وشتم اجتماعيا شوية باش ما تسمعوهاش يعني. عيب يا احمد. يروح والله عيب. يقودوا. والله كله في جو يا احمد. الو، السلام شيخ. وعليكم السلام احمد، كيفك حبيبي؟ والله في نعمه، وش راك، لاباس؟ الحمد لله. قل لي يا احمد. oui، راني معك. نزلت ال post اللي قلت لك عليه قبل ايام؟ لا والله مازال، راه ميت تفاعلي شوية اليوم. ليش ما نزلته؟ قلت نخليه غدوه افضل، واش رايك؟ okay. قل لي، والله راني في المكتبة، لكن قالوا لي الكود راه هارب، ماذا بيك الشيخ تتاكد، رحمه على شوف والديك. مع ابو ماجد. ايه، عيطت له عيطت له، ما هزش عليا. دق على ابو ماجد، اتصلت عليه؟ oui، اتصلت به، ما هزش ما هزش. okay. ماذا بيك؟ بشوف، والله راني بشوف. محتاج يا شيخ. okay يا احمد، ابشر ابشر. بارك الله فيك. بس ما تنسى ال post اللي قلت لك عليه. متهني متهني متهني. زين. على قدم وساق يا شيخ. هذه هي خاوتي، خي شفتوا معنا الفيديو تاع l'escroc هذا كيف يهضر مع سيادو ولا استغفر الله، كيف يهضروا معاه سيادو اللي هما اصحاب العمامة toujours و toujours راهم في مؤامرات. خوتي، ما تخلعوش من اللي راهم مدعمينهم في التيك توك، وانا ما نقول لكمش عامة، بصح خاوتي هذو ما اصحاب العمامة باش يطلعوك ويدعموك ولازم تخدم لصالحهم، لازم تكون تمشي في الصف وما تحركش وتمد يدك وتفصل. وواش يقولوا لك دير. ما شفتوش هذا وين كفاية يقول له نزلت ما نزلتش، يعامل فيه شغل راهو خدام عنده، كيما نقولوها احنا بالعامية، احنا خي تهضر لك مع واحد تقول له جيب هذيك يقول لك مانيش خدام عندك. خشتو خاوتي كيفاش جبدلو ثانيتك على القضية الفلسطينية وقال له ثانيتك بلي الشعب تاعنا عاطفي، زعما احنا يا اخي اللي تحكي له على القضية الفلسطينية شغل تنزغو ببرا هكذا، يديماري معاك بالحرارة من احنا خي كلش اهدر في كلش اهدر، تقول لواحد تسب له امه ولا تسب له بويو وتجبد له على القضية الفلسطينية، حبس خويا stop. كي تبدا القضية الفلسطينية ينسى العائلة تاعو ينسى كلش. شفتوا الناس وراهم يتلاعبوا خاوتي، راهم يتلاعبوا على العاطفة، قال له راه شعب عاطفي، وقال له انا هذه الايامات التفاعل تاعو تاع القناة تاع تيك توك تاعو زعما تاع الناس المبردعين اللي يتبعوا فيه، حنا ما نتبعوا فيه خاوتي ولا بصح نشوفوا الخرايب تاع هذوما النوع من العباد، parce que رانا على بالنا باللي يلعبوا على العاطفة تاع العباد. نقول لك شكون هما العباد اللي يلعبوا لهم على العاطفة، ماشي العبد اللي خدام ولا اللي راهو ينوض ويرقد وعايش حياته ويخدم في الجزائر هذيك، كيما تخدم في الجزائر لهنا كيما تخرج خاوتي لبرا كيف كيف الناس كل، بالعكس لهنا تعيش بالقدر. هذوما كان جاو صحاب قدر صح راهم عايشين هنا في البلاد وراهم يناضلوا البلاد وعندنا رجال سياسيين الله يبارك. على ما جبتش خاوتي على القضية تاع العسكر تاعنا هذا اليومين اللي راهو يضرب بيد من حديد، لا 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 حماة الوطن الله يبارك، كي راهم يحكموا في الارهاب، كي راهم يقتلوا في الناس اللي راهي تقتل في الناس، علاه ما يجبدوش عليهم هذوما يقول لك يعطيهم الصحة ولا هذو مبردعين خاوتي. انا على بالي واش راني نقول لك. وقال له التفاعل في القناة تاعي تاع تيك توك راهو هابط. ومن بعد في اخر الفيديو سمعت واش قال له خاوتي كي هضر مع الشيخ تاعهم هذا اللي يقولوا له، قال له الشيخ، قال له هذا الشيخ، قال له فلان وما يهزش عليا تليفون، فلان عباك يجيب له الدراهم الى حق له، قال له حط ال post الاخر اللي بعثته لك، قال له باش يلحق لك دوك يهز عليك التليفون ويجيب لك الامانة. parce que هذوما عباد خاوتي راهم لحاقين سقو كيما نقولوها احنا بالعامية تاعنا، هذوما الفراغ في الفراغ خاوتي، ما عندهم حتى معلومة ويمشيو على les ordres، حاشاكم الكلاب تاع صحاب العمامة، هذو هما الكلاب تاع صحاب العمامة. هذه هي خاوتي، انا ما نكذبش عليك، انا عباد كيما هكذا ما نسيبورتيهم، ما قالش الاخر ما نتبعوهم، العكس حنا نتبعو خرايبهم باش نعتو للشعب. قال ارواح فلان انت راك تبع فيه هذا، ها واش راهو يدير هذا، راهم يحرضوا على الجزائر، راهم يحوسوا نار الفتنة تعاود تشعل، وهي impossible. حنايا شعب متكاتف ونعرفوا مصلحتنا ومصلحة البلاد تاعنا، وعلى بالنا شكون اللي مليح شكون اللي رخيص، شكون كيما يقولوا شكون اللي مليح شكون اللي دوني. تا les qualités كيما العباد هذوم خاوتي راهم قال له ما تهمنيش، قال له الشعب يدير ويدير في ماليه، قال له انا راني درت باش نأثر عليهم عاطفيا. خاوتي هكذا لحقنا لنهاية الفيديو، ما تنساوش تدعمونا ب like وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم جديد. خاوتي كثرونا من ال partage، la chaîne راهي ميتة، رانا عاودنا ريبرونينا ان شاء الله، وبربي ان شاء الله ما نزيدوش نحبسو باذن المولى عز وجل، ونقول لكم سلام، استناونا في العدد الجاي.